انتي بتقولي ايه؟ ايه الكلام الفارغ ده؟ انتي ناسيه ان المدرس بتاعك وبعدين انا اكبر منك ب10 سنين. وايه يعني؟ ما كان بابا اكبر من ماما ب8 سنين وده ما كانش مؤثر على علاقتهم ابدا. علاقه ايه بس؟ اسمعي يا منى، الكلام اللي انتي بتقوليه ده غلط. انتي لازم تركزي على دراستك ومستقبلك، ولازم تحققي حلم باباكي، وبعد كده تبقي تفكري في الحب والكلام ده. افهم من كده انك بترفض حبي ليك؟ لاني مش بحبك وبحب واحده تانية وخلاص هخطبها. منى والدموع في عينيها. طب ممكن اعرف هي مين؟ مع ان الموضوع ما يخصكيش، بس انا هقولك انا بحب نورهان وهتجوزها. انا كنت حاسه ان في بينكم حاجه. على العموم ربنا يوفقك مع اللي بتحبها. وتسيبه بتمشي وهي منهاره في العياط. يبص عليها معاذ وهي ماشيه ويقول في نفسه معلش يا منى، بس كده احسن لك عشان تفوقي لدراستك ولمستقبلك، ولاني لازم افوق انا كمان، لاني بدات اتعلق بيكي واهتم بيكي زياده عن اللزوم وانتي طالبه عندي. تمر الايام ومنى تبطل تحضر دروس التقويه مع معاذ، وبالاخص بعد ما عرفت بخطوبته هو ونورهان. وفي يوم بعد المدرسه ومنى مروحه مع هدير، ينده عليها معاذ، تروح وتقرب منه وتقوله نعم يا مستر، في حاجه؟ انتي بطلتي ليه تحضري دروس التقويه اللي كنت بديها لك؟ اصلا انا بقيت احسن فيها، ودرجاتي بتاعت نص السنه اكبر دليل على كده اني مش محتاجه دروس خلاص. بس لسه امتحانات اخر السنه ولازم ترجعي تحضري عشان المراجعات. لا، ما انا في مدرس ماما هتجيبهولي البيت، وشكرا قوي يا مستر، وتسيبه منى وتمشي. معاذ قال لنفسه في ايه يا معاذ؟ مالك كده متضايق ان هي مش بتديك وش؟ مش انت اللي قلت لها انك ما بتحبهاش ورحت خطبت غيرها وانت بتحبها؟ طب ليه؟ لاني غبي. تمر الايام وتخلص منى ثانوي وتاخد اجازه اخر السنه، وفي يوم وهي نايمه تدخل عليها امها تصحيها. منى يا منى قومي. ايه يا ماما بتصحيني بدري ليه؟ بدري ايه؟ ده العصر اذن. قومي ياسين بره وبيقول ان عاوزك ضروري. ياسين تاني؟ جه امتى وعاوز مني ايه؟ قومي بس كده غيري وفوقي وتعالي. طيب يا ماما هقوم اهو. وتخرج ابتسام وتقوم منى تغسل وشها وتغير هدومها، وتخرج تلاقي ابتسام في المطبخ وياسين في الصاله. تروح منى وتقعد مع ياسين. ازيك يا منى، عامله ايه؟ انا الحمد لله يا ياسين كويسه، انت اللي عامل ايه وعمو عامل ايه؟ الحمد لله بخير، هو اللي بعتني. خير ان شاء الله. خير، على فكره انا رحت المدرسه وجبت لك النتيجه. مبروك يا منى على النجاح. قول والله انا نجحت بجد؟ والله نجحتي ومقفله في المواد كتير قوي، انت جايبه 99%. بجد؟ ده خبر جميل قوي، شكرا يا ياسين. انا معرفش انها طلعت، بس انت سألت واهتميت ورحت جبتها لي. لا شكر على واجب يا بنت عمي، انا دايما معاكي ومش هسيبك لحد لما تروحي اللي يستهلك. دي وصيه عمي الله يرحمه. الله يرحمه. وهنا تنده من على مامتها. يا ماما يا ماما. تخرج ابتسام للمطبخ وتقول لها يا منى انت بتندهي على طماطم؟ لا، بنده على فراوله. يا فراوله باركيلي يا ماما، انا نجحت وجبت 99%. يا الف نهار ابيض، مبروك يا حبيبتي. بس انت عرفتي منين؟ ياسين جاب لي النتيجه وهو جاي. طب الحمد لله يا حبيبتي، ربنا يفرحك كمان وكمان. انا ثواني واخلص الاكل واجي اقعد معاكم ونتكلم وناكل. لا ما تتعبيش نفسك يا طنط، انا هستأذن انا. والله ما يحصل، انت لازم تقعد وتتغدى معانا. انت المره اللي فاتت مشيت وقلت انك مشغول. لا، لازم تقعد يا ياسين واعتبر الغداوه دي حلاوه نجاحي. خلاص ماشي اللي تشوفوه. بعد شويه تخلص ابتسام الاكل ويقعدوا ياكلوا، وهم بياكلوا يقول ياسين لمنى انتي ناويه على ايه؟ مش عارفه والله يا ياسين. انا بابا كان بعتني عشان اخدك انتي ومرات عمي عشان تقدمي في الجامعه في امريكا. انتي ايه رايك؟ خلاص يا ياسين انا موافقه، انا هاجي معاك امريكا وهدرس طب زي ما كان بابا عاوز. ده عيني العقل يا حبيبتي. طب تحبوا نسافر امتى؟ ادينا اسبوعين 3 يا حبيبي وندجهز نفسنا كده ونديك رنه. خلاص ماشي، انا هقعد في مصر لحد ما اخدكم ونسافر. تمام، انا هروح بكره عشان اسحب اوراقي من المدرسه. انا هاجي معاكي لو ده مش هيضايقك. لا ابدا ياسين، مش هيضايقني ولا حاجه. ويكمل اكل، وبعد الاكل يمشي ياسين ويقول لمنى انه هيعدي عليها الساعه 10. تاني يوم الساعه 10 تنزل منى وتلاقي ياسين واقف مستناها بعربيته، تركب معاه ويروحوا على المدرسه. ادخل معاكي ولا تحب استناكي في العربيه؟ لا ملوش لزوم، استناني هنا وانا مش هتاخر عليك. تنزل منى من العربيه وتدخل المدرسه، وهي داخله تشوف معاذ بس تعمل نفسها انها ما شافتوش. معاذ بينده عليها منى يا منى. منى بتلتفت ايوه يا مستر. مبروك يا منى على النجاح. الله يبارك فيك، انت شفت نتيجتي؟ طبعا، وعلى فكره انت مقفله في الانجليزي.
طيب كويس الحمد لله، اهي دروس التقويه جت بفايده. انت جايه تاخدي النتيجه؟ لا، انا جايه اسحب ورقي من المدرسه عشان هسافر. هتسافري فين؟ هسافر امريكا، هقدم في الجامعه هناك. ربنا يوفقك. ويوفقك. الله، حضرتك هتتجوز امتى يا مستر؟ لا، انا ونورهان سيبنا بعض. يا حرام. معلش يا مستر، بكره تلاقي الاحسن منها، عن اذنك. انا اسف يا منى على الكلام اللي قلتهولك يوم ما صرحتيني بحبك. انا اكتشفت اني بحبك، عشان كده سبت نورهان وما رضيتش اظلمها معايا، ولا بحب غيرها. دلوقتي خلاص ما بقيتيش طالبه عندي وممكن اخطبك. بتحبيني وتخطبني؟ لا طبعا، انا كنت بحبك زمان، بس انا اكتشفت ان كان حب مراهقه، يعني مش اكتر من كده. وبعدين ما ينفعش يا مستر الطالبه تتجوز المدرس بتاعها، الكلام ده في الروايات. وبعدين انا هتخطب. هتتخطبي؟ ازاي والمين؟ تلتفت منها وتشاور على ياسين اللي راكب في العربيه. اهو هو ده خطيب ياسين ابن عمي، واول ما هنسافر امريكا هنعمل خطوبه على طول. طيب وحب ليكي؟ انساه زي ما انا نسيته. وتسيبه وتمشي وتروح تسحب الورق بتاعها وتخرج. عندي ياسين في العربيه كان قاعد ومستني منى تركب. عملتي ايه؟ كله بونو بونو. امال مين اللي كنت واقفه معاه ده وبتشاوري عليا؟ انت شفتني؟ ده مستر الانجليزي بتاعي، وكان بيبارك لي على النجاح، فبيقول لي جايه لوحدك؟ قلت له لا، وقمت مشاوره له عليك، قلت له اني جايه مع ابن عمي. طيب تمام، ايه رايك نروح نقعد في اي حته نفطر؟ خلاص ماشي، انا ما لحقتش افطر الصبح كمان. يبقى يلا نفطر. ويروحوا مطعم يفطروا، وهما بيفطروا ياسين ما يشيلش عينه من على منى طول ما هما بياكلوا، ومنى كانت ملاحظه ده وعامله انها مش واخده بالها. وتمر الايام وتسافر منى ومامتها مع ياسين امريكا، وياسين ياخدها ويفرجها على امريكا وتبقى مبسوطه قوي. وبعد كده ياخدها ويروح يقدموا اوراقها في الجامعه. وتمر الايام ودايما ياسين بيهتم منى ويفسحها، واول يوم دراسه وصلها وفضل يستناها لحد ما روحت. وفي يوم ترجع منى من الكليه وتروح على اوضه مامتها تلاقيها تعبانه. مالك يا ماما؟ مفيش يا حبيبتي، انا بس حسيت بشويه صداع فقلت اطلع اريح في الاوضه شويه. طب اجيب لك مسكن او اخلي الخدامه تعمل لك حاجه تشربيها؟ لا يا حبيبتي، انا هنام شويه واما اصحى ابقى كويسه ان شاء الله. خلاص يا قلبي، نامي وارتاحي، وانا شويه كده واجي اشوفك. وتبوسها وتسيبها وتخرج تروح اوضتها تغير وتنام. بالليل تصحى منها وتروح على اوضه مامتها عشان تشوفها، تيجي تصحيها بس ما تصحاش. ماما اصحي يا ماما، ما تسيبينيش زي ما بابا وياسر اخويا سابني. اصحي يا ماما عشان خاطري. وهنا يدخل ياسين ويلاقيها منهارة. في ايه؟ ماما ماتت ياسين، ماتت وسابتني. طب اهدي، انا معاكي ومش هسيبك. وتمر الايام وتدخل منى في حالة اكتئاب بسبب موت مامتها، بس ياسين كان دايما جنبها وبيحاول يبسطها ويخرجها ويجيب لها اللي بتحبه، لحد ما قدرت تتغلب على الحالة دي ورجعت تاني تهتم بدراستها. في يوم وهي خارجة من الكلية تلاقي ياسين بيستناها. منى وهي بتركب العربية بتقوله ايه المفاجأة الحلوة دي؟ ده انت اللي حلوة، انا خلصت شغلي بدري النهارده، قلت اجيلك ونروح نتغدى في حتة هادية، واصلا انا كمان كنت عاوزك في كلمتين. كلمتين ايه؟ اما ناكل اقولك. يبقى يلا ناكل عشان متشوقة اعرف ايه هما الكلمتين. ويروحوا مطعم ويطلبوا الاكل وهما بياكلوا. ها بقى يا سيدي، ايه الكلمتين اللي عاوزني فيهم؟ بص يا منى، من غير لف ولا دوران وعلى بلاطه كده، انا بحبك وعاوزه اتجوزك. تتجوزني؟ طب هو حد يطلب من حد الجواز كده؟ مش فاهم يعني ايه. ليه ما شفتش الافلام قبل كده؟ مش المفروض اللي بيتقدم لواحده يمسك علبه فيها خاتم ويقعد على ركبته ويقولها تقبلي تتجوزيني، وهي تتفاجئ وتحط ايديها على بقها وبعدين تهز راسها فيقوم يلبسها الخاتم ويشيلها ويلف بيها وكل اللي في المكان يسقفوا لهم. حيلك الله يخرب بيت الافلام والروايات اللي لحست عقل البنات. يعني افهم من كده انك عاوزاني اشيلك والف بيكي؟ يعني انت سبت كل اللي قلته ده ومسكت في حته الشيل دي؟ ايه قله الادب دي؟ الله، مش انت اللي بتقولي؟ وعلى امي يا ستي اللي انت عاوزاني اعملهولك، بس انت توافقي. انا موافقه، بس في حاجه كنت عاوزه اقولك عليها. ايه هي؟ يوم ما كنت في المدرسه وشاورت عليك وانت سالتني شاورتي عليا ليه، كذبت عليك في اللي قلته. ما انا عارف، لان انا بعرفك من عينيكي لما تكدبي، بس مش مهم. المهم كدبتي عليا ليه بقى؟ اصل انا كنت بحب المستر اللي شفتيني واقفه معاه وصارحته، وهو ساعتها قال انه بيحب مدرسه معانا وهيتجوزها، وقال لي افكر في دراستي ومستقبلي وسيبني من الكلام الفاضي ده. ولما رحت اجيب الورق بتاعي قابلني وقال لي انه ساب خطيبته وانه بيحبني وعاوز يتجوزني، فانا قلت له اني ما عدتش بحبه وان ده كان حب مراهقه واني هتخطب، وشاورت عليك وقلت له انك خطيبي. طيب انتي قلتي كده ليه؟ كنت عاوزه تجرحيه زي ما جرحك؟ الصراحه وارتحت لما عملت كده.
طيب انت لسه بتحبيه؟ لا طبعا، وبعدين لو كنت بحبه وافقتي اني اتجوزك ليه؟ متأكدة؟ انا مش عاوزك تتسرعي في حكاية الجوازنا دي الا لما تتأكدي من مشاعرك الاول. انا متاكده من مشاعري، عشان كده انا موافقه ان احنا نتجوز. وتمر الايام وياسين ومنى يتخطبوا، ومنى تبقى مبسوطه قوي مع ياسين. وفي يوم ومنى خارجه من الكليه تلاقي معاذ. مستر معاذ، انت ايه اللي جابك امريكا؟ جيت عشان اشوفك. طب عرفت اني بدرس هنا ازاي؟ سألت هدير صاحبتك وهي اللي قالت لي. هدير. طيب ممكن نقعد في اي مكان نتكلم شويه؟ هنتكلم في ايه؟ وبعدين انا مشغوله قوي. هم 5 دقايق مش اكتر. خلاص ماشي. وتروح معاه، وهي خارجه من الكليه معاه يشوفها ياسين وهو كان جاي ياخدها ويمشي وراهم. تروح منى مع معاذ ويقعدوا في كافيتيريا ويتكلموا. انا عرفت ان مامتك اتوفت، البقاء لله. البقاء لله وحده. انتي عامله ايه من بعدها وعايشه ازاي؟ انا الحمد لله كويسه قوي، وياسين بجد عوض ربنا ليا بعد موت كل اللي بحبهم. هو عوضني واحتواني وكان جنبي في الوحشه قبل الحلوه. ياسين مين؟ ابن عمك؟ ابن عمي وخطيبي، وكلها شهر وهيبقى جوزي. جوزك؟ انتي خلاص هتتجوزي؟ طيب وانا؟ انت ايه؟ انا بحبك وعاوز فرصه تانية اثبت لك فيها حبي. ادي فرصه لعلاقتنا يمكن تنجح. علاقه ايه؟ انا واحده مخطوبه وبحب خطيبي، واللي كان زمان ده كان مراهقه. فمن فضلك يا مستر اعتبرني صديقه مش اكتر، وما توقفش حياتك على اوهام، وابدا من جديد مع واحده تحبك عن اذنك. وتسيبه وتخرج من المطعم، واول ما تخرج تلاقي ياسين في وشها، تروح له منى وتركب معاه. ياسين، انت عرفت ازاي ان انا هنا؟ ما يرضاش يرد عليها ويمشي طول الطريق. منى بتحاول تكلمه عشان يخليه يكلمها، بس برضه ما بيردش عليها لحد ما يوصلوا على البيت. ياسين، ياسين رد عليا. نعم. انت ما بتردش عليا ليه؟ طول الطريق بكلمك مش بتعبرني. عاوزاني اقول لك ايه؟ عاوزاني اشوفك قاعده مع واحد بتحبيه وتقولي لي مالك؟ بحبه؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ كل الحكايه اني شفته صدفه وطلب مني نقعد ونتكلم، وانا ما حبيتش احرجه. ما حبيتيش تحرجيه؟ لا كتر خيرك. وكنتوا بتتكلموا في ايه؟ بتفتكروا الذكريات ولا عاوز يتجوزك؟ وطبعا بما انك بتحبيه هتسيبيني وتروحي له. انت بتقول ايه؟ انا مستحيل اسيبك. انا بحبك انت، مش بحبه هو. هو كان ماضي، انما انت الحاضر والمستقبل. هو باع لكن انت اشتريت. حبيت وضحيت عشاني، ما سبتنيش في ايام الصعبه، كنت دايما جنبي وبتدعمني. يبقى المفروض احب مين؟ احبك ولا احبه؟ تقول كده وتنهار من العياط. انا اسف، انا لما شفتك خارجه معايا كنت هتجنن. انا بحبك وما اقدرش اتقبل فكره اني ممكن تبعدي عني. وانا كمان بحبك قوي وعمري ما هبعد عنك. وتمر الايام وتتجوز منى وياسين، وتتخرج من الكليه وتبقى جراحه، وتتعين في مستشفى في امريكا وقدام مساعده ياسين. وفعلا كان ياسين عوضها وحبها الحقيقي. معاذ ده كان حب مراهقه مش اكتر. عشان كده لازم ما نتسرعش في قراراتنا، وبالاخص في فتره المراهقه في مساله الحب دي. ولحد هنا قصتنا خلصت. استنونا في قصه جديده. واللي وصل معنا لاخر الحلقه يعمل اشتراك للقناه ولايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.